السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. عندنا في هذا الفيديو لي باور بانك راكم شي تعرفوهم، ما نحتاجو نشرحوهم. بالنسبه للمشكل ديال هادو، صادفت واحد المشكل هو شويه غريب، كنت ديجا شفتو في انترنت، ولكن قلت راه هذا المشكل ما غاديش يكون بزاف عند الناس. بالنسبه لهاد لي باور بانك ما كيتشارجاوش. عندي جوج هنايا، واحد كحل وواحد بيض، بجوجهم ما كيتشارجاوش، لا يشحن، كيبقى في 25% ولا يشحن، حتى لومبيراج ضعيف. قلنا راه نفتحوا واحد ونشوفوا شنو المشكل ديالو. كما ديما كما باقي الفيديوهات على القناه، كنفتحوا الحاجات نشوفوا شنو المشكل اللي فيها. كتصلح تنصلحها، ما كانش تنصلح تنردوها لماليها. جينا لهاد الكحل هذا، هو بحال نيت في الشكل، حليناه، فتحناه بحال هكا، بحال هاد الشكل. هما تيبانوا لك 5 ديال البطاريات ليثيوم، 5 ديال الوحدات ديال الليثيوم. 18,000 الريفيرونس ديالها، المرجع ديالها. المشكل ديال هذا النوع ديال لي باور بانك، نوع على الاي سي او السيركوي الذين يستعملون لا يتحمل 5 بطاريات، وهذا ما فعله صناع هذا الباور بانك بالضبط. هذا ما فعله صانع هذا الباور بانك او الشركه التي تصنعه. آه، آه، كما يقال الاي سي الباور الذي يشحن بطاريات الليثيوم يتحمل 3 بطاريات ليثيوم لا اكثر. هاد الاثنان هادو مجرد ثقل موجود، بطاريات فارغه. هذه ولا ليست شي حاجه ولا بطاريات، شي. بل هي علب مملوءه بالرمل. just fill with sand، لكي تحس بان الباور بانك ثقيل جدا، تحس به ثقيل جدا. ولكن الوضع غير ذلك، ليست بطاريات. البطاريات هذه الثلاثة فقط. المشكل الذي كان مع هذا نفس المشكل الذي مع هذا، لا يشحن. الحل الوحيد سأري لكم مع هذا لكي يشحن ويعمل جيدا. هذا دابا حاليا يعمل جيدا، حاليا مشحون يعمل جيدا. شحنته ب 75% يعمل جيدا. سأغلقه وأفتح هذا إن شاء الله، تابعونا. Mission 1, start!
searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. Always take a stand for the people